انك ترزقهم عقل. اكيد جبت شيء فارق. وش هو؟ مع الاجواء الزينة، مع الامطار اللي في شيء تغير. الشاهي ابراهيم الشاهي. بس ما شاء الله. ابراهيم الشاهي. جو جميل يعني، ماني فاهم وش السؤال. خلاص. هلا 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 هلا، احلى مسا. كيف حالك؟ عليك شلون؟ ابراهيم الرجال. ولا انتم ما ادري؟ خلاص هذا اليمين. اي انتم ما ادري. هذا اليمين. لا هذا خم بدون خم. يا مرحبا بالشباب. يعني سلام كذا ها؟ لا ما دخل، هذا ما دخل. لا صح. انا كل شيء يمين ما يسار. انا قوي. يا مرحبا. كيف حالكم يا شباب؟ هلا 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 بالاستاذ. لا ما تسلم عليه. الاستاذ. ما تسلم عليه. كيف حالك؟ يا انا قوي شباب. الثاني بس. كيف؟ اوك اوك. هذا مقلب احد يرضاه يتفرج عليه؟ هذا مقلب، هذا شيء، هذا منظر اصلا احد يرضاه. لا تقعد تقول لي لا. اخوك المسلم. هذه ناس يبغى يجي. هذه مس. ما عاد خليتهم يقوموا. قوموه يا اخوك المسلم يا رجال. شباك شباب شباك شباك. جاد لما تتكلم على اي شخص ثاني، اول شيء شوف نفسك بعدين شوف. انسحب. خليك تروح. يا رجال اذية اخوك المسلم. يعني تخيل ذي، تخيل ذي. هذه مس عادي، شيء طبيعي يا استاذنا الفاضل. فرق بين مزحة وتخويف. هذا وش؟ اتاذيت. المزح بعض الاحيان يصير صدق. المزح بعض الاحيان يصير صدق. المزح بعض الاحيان يصير صدق. تقاوي يا ابو زيد. حشين ليه؟ ماسكني وانا نازل مع الدرج. بقي زعلان. يعني عادي اوقع على وجهي الصبح عادي. والله مسح يا دي. اصبر والله. رايك يا رايك. تعال. اصبر. والله شباب. رايك رايك يا رايك. لا بس ما اتكلم عن قوتي الثانية. يلا ايش ماضي. كان في خير الزمني، انت رايك كان في خير. اركض اركض. الراح. ارجع هنا، تعال تعال هنا. اي امش. الشيء قال فيك شباب ما في قهوة نسوي شيء. ايوه كذا، اسحبوا على ناصر، اسحبوا عليه، بغى يسحبكم من ورا يا ولد. هلا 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 هلا، حيهم حيهم، صبوا لهم شاي نعناع شيء. لا اليمين يا رب. لا حرام. اليمين. قهوة ما بشاهي. قهوة يا الشبي. تعطيني شاهي انت خبير. ترى توي قاعد النوم. هذا نعناع. نعناع نعناع. فتعرف انت شنو مال العرب انت؟ عطب هوا. عافية يا ذا. قهوة قهوة قهوة، امسك يلا قهوة. قهوة قهوة، انت تاخذ وانا اتقهوى. انا ما ابي هذه. اطلق السادة قهوة، تجيب القهوة. ايش كنت تقول؟ لا اقول مايك مايك مايك. يمزح يمزح يمزح. والله انه يمزح. نتغشمر وياك. لا تهدي لا تهدي. نعناعي وين؟ ما شربت. بجاد صب لهم قهوة يا بجاد. عطنا قال مثلك. حارة حارة. يعطينا وش فائدة النعناع؟ فايدة النعناع انك تنعنع. نعنع نعنع نعنع. وش فائدة النعناع؟ يا بني. ها؟ وش بعد؟ نعنع نعنع وش بعد؟ نعنع. ايه رايد حسبي عليك على عيالك. طبعا حسبي الله عليك. طبعا يا شباب هذا تدشين للقوة الثانية. عبد الرحمن هذا تدشين للقوة الثانية. والله ونعم التدشين. يعني انتبهوا على قوتي الثانية. ايوه ترى الطقه كانك تطقني. باقي يوم تضحك تضحكني. بالشكل هذا اتوقع انكم اضعف مما يكون يعني. لماذا؟ لانه بس واحد سحبكم من ورا. اي بس احنا مجرد نضحك معكم ونقدر نثبت. مجرد انك تقع، مجرد انك تقع في قبضتنا خلاص انسى انك يعني تروح. نبدا نجرب. تعال حياك. بسم الله. دنك دنك دنك. يدري ويعلم. خوفتهم انا؟ اذيت يعني انت مقر انه اذيه. اي مقر اذيه. انت وين رايح؟ دقيقة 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 انت قررت انه انت وين رايح؟ اذى. انت وين رايح؟ جاوبني اذى ولا انت لا؟ وين رايح؟ اذى. فرق بين اذى وبين يغير. لا لا عيال ما بقشوا عيال. اذى. ابدا ابدا ابدا. لا لا هو الحين يسوون كذا صح؟ كذا بعدين كذا. شاي نعناع. كيف بتقول يا القوة؟ دكتور نمزح معك. والله نمزح معك. تغير تغير. لا ما حنا شوف، حنا دارين عنده دوره قادمة نبي يقدمها هو مستصح وسليم، ما نبغاه يقدمها هو وهو مثلا الرجال كان بيضركم. يده. الرجال كان بيضركم يطرحكم. انت مش وش جاد انتبه ان تقع بين قبضتنا. انت جاد جاد انت خبيث. اعلى ما في خيركم انكم. انت هيا تعال. احنا نقصر عنه. احنا نجيك. احنا نقصر عنه. احنا نجيك. ما اقصر عنه. شيله شيله شيله. يلا شله. لا ما مزح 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 ما هي. شله. يا انا ما ادري انا شو الهرب؟ تعرف ولا تعرف ولا؟ لا طرح الجمل طرح الجمل. يا ولد انا بهربه. ارفع الثوب ارفع ثوبك يا ولد ارفع ثوبك يا ولد. والله مصيبة ذا. المسكين ما ادري وين يشبكه. ذي مو بالرايد لك حقي ولا حقي؟ هي امسك الثوب. والله يخش. روح روح غير داخل. خلاص يا ذيب. جزاكم الله خير. روح جوا خلاص روحوا جوا. يلا ما تبونا. الا بس عشان بعدين تزبطوا نفسكم وتعال. لا ودي اطرحكم يا الربع. زبطوا ما انفسنا. بحظك. انا مطيح مرة ثانية يا رجال. والله ودي والله. اصبر اصبر. والله انك تبشر بالفزعه يا اصبر اخي. ابو علي. والله انك تبشر بالفزعه. عيونك خليني خايف منهم. والله حقا من تحطون فوق النافوره. طيعني يا شوفي. حط اسمه ولد ابوي. قطعتوا رجلي. عقالنا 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 عقالنا. هيثم شباب. لا ممنوع ترفع. ممنوع. شل شل شل. ممنوع ممنوع. شل لا لا ترتبح. الشيطان. امسك معي امسك معي. يلا. مسكت لك. على قدام على قدام. هاي يا عيال يا عيال يا عيال. قوة الشينية. والله انا بي تكفين شطة. تكفين شطة. سلطان ارفع ارفع. ارفع يا سلطان. بجد ارفع سلطان. سلطان امسك ما يد امسك ما يد سلطان. لا تطيح على وجهي. دقيقة. انا وقع بين قبضتي. دقيقة صلى على النبي صلى على النبي. خشمي خشمي دمي ازق. اخر ورا. دفهم ورا. يلا اجلس اجلس. لا لا لا. عطب عقل عطب. حرام حرام وخر. امشي وراك. انا بسوي شغل. مسكه شخصيتين في شخصية واحدة. تعال. هيثم. والله ما المسك تعال. جابه لبس براسي طيب. حلفت. تعال تعال. ترى حلفت. اي والله تعال. بالعقال. تعال. والله ما المسؤول. خليه يجي حرام لا نعطه حرام. والله بس زين شخصيتك. لا لا تجي لا تجي. اقرب يا راي. خل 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 خل. عشان تجيب عين حمراء. ترى احمد امسك. والله رجلي راحت غلطة. عقب خويي ما يحامي خويي. يلا يلا اجلس. طيب. قدم محاضرة قدم محاضرة اجلس. يلا عندنا كلمة. السلام عليكم. هلا بالسمير. زين شخصيتك. حبيبي عندنا كلمة. خلاص دقيقة دقيقة. ارجع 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 زين شخصيتك دقيقة. عندنا محاضرة يا عيال. بس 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 وقف وقف. واجد. بس. نعم سامر حنا. هذا مكاني. يا ولد. يلا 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 كويس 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 يا هيثم هيثم. مرحبا. على بركة. خلاص سلام واحد. اما واحد انا واحد عاش جو هندي. شكرا. لا الله يوفقكم ان شاء الله وان شاء الله قوة تلمسون بعض. والله امين. لا بس نبي منكم كلمة دام انكم عندكم قوة، كلمة للوقف. كلمة للوقف لا انتم. يلا ابدا ولا لكت معك فانا بكمل. هذا شاهي ولا وش؟ الله يمسيكم بالخير. يعلكم شيء. هاي فهد شوف يتكلم اذا لكت ارد عنه. تقهوى عقب اكمل. شاب شبر. كزبره كزبره بقدونس. نقول كلمة ولا يلا تفضل. بقدونس بقدونس. كلمة عن بس عن شو اسمه عن الوقف. اولا الله يوفقك ان شاء الله. الله يجزاك. وان شاء الله بحول الله انه يتم الوقف خلال ايام قليله. والناس ما هي مقصرة. راعية الخير عن راعية الخير. راعينا الخير. اهل الخير واجد والله لك الحمد. نعم. والله سبحانه وتعالى يقول من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعف له اضعافا كثيرة. نعم. فاهل الخير ان شاء الله كثير. وان شاء الله باذن الله. وكل انسان في هذه الدنيا سوف يرحل. والله يكتب لك الاجر يا ابو حركان. انا اتكلم ولا انت؟ كلنا جميع وقوه ثانية. لا اذا لكت معي كمل انت. طيب اذا لكت معك اكمل انا. فكل انسان في هذه الدنيا فاني وسوف يرحل، ولكن يبقى بعده الاثر. الاثر اذا يوم تمسح وتقول لا، عشان ما يقول هذا سرق ولا شيء ولا. وش اللي يمسح هذا الاثر؟ الصدقة. جزاك الله خير، انا معليش مسكت طريق خطا. فمهما فعلت يا ابن ادم من سيئات تمحوها الخطايا، تمحوها الحسنات. الحسنات. نعم، تمحوها الحسنات. وتبعد عنك، الشر، وتبعد عنك ان شاء الله باذن الله مصارع السوء، وتشفي امراضا كثيرة. نعم. وتشفي. يعطيكم العافية. خلاص بيض الله وجهكم. شكرا شكرا شكرا. كلمة رائعة وجميلة، عسى الله يجعل موازين حسناتكم. امين يا رب العالمين. لكن ان شاء الله باذن الله متفائلين باهل الخير ان شاء الله باذن الله. طيب الذنوب تمسحها. يا باغي الخير اقبل. الله. يا باغي الخير اقبل. بس دقائق ان شاء الله. جزاكم الله خير ويعطيكم العافية وشرفتونا. بالله ابو زيد عطنا الماء. فرصة سعيدة. عطشانين. فرصة سعيدة يا بعد قلبي. اوف فرصة سعيدة، الله يجزاك خير. الله يسعدك. شو احنا رايحين؟ لا تكون فرصة سعيدة. شوف. شرفنا.